السلام عليكم، شلونكم اعزائي؟ شلون الصحة؟ اهلا وسهلا بكم. رجعنا اليوم فيديو جديد، فيديو اليوم ضمن سلسلة المقاطعة. ان شاء الله يا ربي اعمال متقبلة، ان شاء الله دعوات مستجابة، دعواتنا ان شاء الله لغزة، للضفة، ان شاء الله السودان الله يفرج عليهم، واليمن، على كل مظلوم ان شاء الله. ان شاء الله يتوقف اطلاق النار بغزة، يرجع يتوقف بحيل الله، الله كريم. المفروض الكل يحكي، والمقاطعة مستمرة. هسه هم مو بس على مود شغلة المقاطعة حتى يناصر اخواننا، هاي منتهين منها، مو جاي تطلع المواد مسرطنة بها، هاي موادهم ماشي. كوكاكولا عندنا بعد هسه هذا سحب كريم لاروش بوزيه، سحبوه من الأسواق اللي هو مخصص لحب الشباب، لأن لقت ال FDA منظمة الغذاء والدواء العالمية بأنه يحتوي على مادة البنزين اللي هي مسرطنة. تخيلوا هذا بحثوا ولقوا بيه هواي منتجات ما حد باحث عنها، فالله أعلم شنو اللي بيها. واللي هو اللي يقتل طفل بخيمته، اللي يقتل طفل بحاضنته، شلون تأمنون تشترون منتجاتهم؟ هسه هي البدائل موجودة، إلا نادرا جدا نادر إذا أكو منتج ما إله بديل. تمام. وبعد خليت لكم هذا، اشتريت كتاب بالإهداء مالت مؤلفين الكتاب الأطفال غزة، شكرا للمؤلفين الكتاب. وال review هو اليوم عن هذا السيروم، سيروم فيتامين سي اللي هو تركيزه 15%. تمام. احنا سيروم فيتامين سي المن نستخدمه على مود يقلل لنا آثار الحبوب ومضاد أكسدة حتى يحمي البشرة من الشيخوخة بعدين، تمام، من الجذور الحرة. وعندنا بعد حتى يعطي نضارة للبشرة، نضارة يعني طبيعية أقصد. أوكي. الشكل مالته هذا، طبعا أنا ما مستخدمة منه هواي، نادرا ما أنا أسوي review عن منتج أنا ما مستخدمته للأخير، لأن هو زين بس أنا ما استخدمته وحده، استخدمت وياه كريم، لأن إحنا ندري هو راح يقشر البشرة حتى لو بشكل ما نلاحظه، إحنا راح يسبب جفاف بالبشرة فيتامين سي، فلازم إحنا نخلي واقي شمس ونخلي وراه مباشرة ترطيب أول ما نستخدمه. الكريم اللي استخدمته هم بفيتامين سي، تمام، فلذلك يجوز شفت النتيجة أسرع وأحسن. هم أسوي لكم عنه إن شاء الله review. الصناعة مالته بلغاريا، وينها والله، هو هسه منتج نباتي، خليني أوضحها، وخالي من أذية الحيوانات. هذا بس وش سمع الطير يريد يروح ياكله، خليني أوضحها والله. هسه هو شو يحتوي على فيتامين سي، تمام، نياسيناميد، فيتامين بي 3 اللي احنا قلنا دوم اقول لكم انه هو يقلل الدهون ويقلل منظر المسام بالبشرة، وعندي بعد hyaluronic acid اللي يعطي امتلاء للبشرة. السعر مالته هو 14,000 دينار عراقي، تمام. ما ناسي شي ان شاء الله. اذا عندكم اي سؤال تركوا التعليقات. مع السلامة، الله وياكم.